شو هيك؟ اسمك عمو؟ مصطفى. ايش عم تعمل هون يا مصطفى؟ ايش عم تعمل هون؟ عم بلعب. بتعرف ايش اسمها؟ ايش اسمها؟ دبابة. طيب شلون عم تلعب بالدبابة؟ ليش ما بتلعب بالحديقة بالمدرسة بالبيت؟ والبيت؟ وكمان خربوا البيت. والمدرسة؟ كمان خربوا. انت ورفاتك عم تلعبوا هون؟ كل يوم تجوا بتلعبوا هون؟ بس بس هتصفي يا جنزي.